ندير واحد جولة خفيفة عند هذا مول الشيلان المعروف هنايا ب5 دراهم. هادو ديال 5 دراهم ديال الكرا. هادو حتى هما 5 دراهم. هادو ديال 5 دراهم ياك؟ هادو ديال 5 دراهم. لا، هادو كما قلت لكم 5 دراهم، فيهم الالوان بيجو، ولكن ناخذ ب 13 درهم. هادو حتى هما راه دايرين ليهم 5 دراهم، كاين فيهم اشكال والوان. وعنده جميع الالوان ديال، عنده جميع موديلات في الشيلان اخرين ديال الكاشخا وديال الكريب. بالنسبة لهذا المحل راه كان عنده محل صغير هنا، دابا داروا محل اخر كبير لهاد الجهة en face نيت معاه. كما قلت لكم هادو ديال 260. الطبلة الاخرى راه صورت فيها 5 دراهم، هنا 20 درهم، فيه حتى هو الشيلان الكرا. بالنسبة لهذا المحل راه محل جديد، دابا كبروا المحل. الناس ديال انزكان، الناس ديال سوس، مرحبا بكم في الافتتاح ديال المحل ديال الشال والفولار اللي غادي يبدا ان شاء الله. الشال عندنا ابتداء من 20، من 5 دراهم. غادي تشوفوا الشال ديال 5 دراهم، 260، وكذلك 20 درهم. نهار الافتتاح ان شاء الله تلقاو عندنا هذا ال face كامل، اي حاجة غتبقى لكم ب 20 درهم. الكريب كذلك، اللوينات ديال lycra viscose كذلك، بزاف الموديلات، lycra ب les strass، هاد ال imprimé بحال هكا، الكاشخه، بزاف بزاف الموديلات غتلقاوهم عندنا ب 20 درهم. هاد ال face هنا غتلقاو السلعة ديال 50 درهم، وكذلك السلعة ديال 30 درهم، والسلعه ديال 20 درهم، وكذلك بزاف بزاف الموديلات ديال انواع ديال الشال والفولار غتلقاوهم في المحل عندنا. حاليا راه باقي الروينه، باقي مرونة، مازال الافتتاح. باقي السلعة على برا، وتندو كنستفوا سلعه. من نهار الافتتاح ان شاء الله غتلقاو كلشي موجود، والافتتاح ان شاء الله غير هاد الايامات ان شاء الله غادي يكون الافتتاح. وكذلك غادي نعطيكم واحد ال cadeau ان شاء الله، غادي يبقى لكم هاد ال body. هاد ال body غيبقى لكم الا ب 20 درهم. هذا body غير ب 20 درهم. الناس اللي بغات body ب 20 درهم، هذا ب 20 درهم، هاد ال body ب 20 درهم. وعندنا هاد ال body الاخر، هذا غيبقى لكم 25 درهم. كنبيعو ب 30 درهم، 40 درهم. حاليا بمناسبة الافتتاح غادي يكون هذا غادي يكون ب 20 درهم. نزيد الله فيكم. عندنا 10، اجي نوريك. هادو اول مره. شي راه غتبقى ليهم ثلاثة البياسات بحال هكا 5 دراهم. اللي بغى paquet بحال هكا ب 20 درهم، قل من ثمن الجمله. هادشي غادي تلقاو عند احمد شكاكوري، راه موجودة السلعة وموجود العدد، اللهم بارك. راه السلعة ونشوف العدد غيبقى لهم بشحال؟ 60 درهم. هذا الموديل ب 60 درهم. الناس اللي بغات les capes ديال الدار، سميتو حاجة مزيانه وفي عدد كبير من اللون هذا. واعرين هاد الشيء، هادو راه كيبيعوهم ب 80 درهم في بلايص اخرين. هادو دايرين لهم 80 درهم في بلايص اخرين، وعنده العدد تبارك الله. هذا اللهم بارك، واللوان راه فيهم بزاف ديال اللوينات. وكذلك الشال ديال 5 درهم حتى هو راه غادي يكون ان شاء الله. الشال ديال الوان، عطا الله اللوينات البنات. الموديل كيبقى غير ب 10 دراهم. 10 دراهم، بلايص اخرين كيبيعوه ب 260. قروب 260، 300، كيبقى لكم ب 10 درهم. كذلك les bonnets، كاين هذا ال bonnet، كاين هذا ال bonnet، هذا الشكل فيها لاستيك من اللور وحاجه مزيانه، هذه ب 8 دراهم. وكاين عاوتاني ديال 5 دراهم، 5 دراهم، هذه ب 5 دراهم حتى هي فيها هذا. وكما قلنا لكم الشيره غادي تبقى لكم 3 ب5. آه يا ليلى وصلت على نبي، آه يا ليلى وصلت على نبي، اذكر الله وانت ماشي، آه يا ليلى وصلت على نبي، ولا تلهي في الصلاة، آه يا ليلى وصلت على نبي، باش تحيي القلب الرشيد، آه يا ليلى وصلت على نبي. بالنسبة للمحل كما قلت ديال الشيلان، بالنسبة لهذا الزاكوري راه كلشي البيبان كيجيبوكم لهاد الساحة البنات. هاد الساحة هذه هي اللي معروفة في سوق الحريه، راه كاع البيبان فين ما دخلتو، يا باب 5 باب 1 باب 10 غادي تجيو حتى لهاد الساحة هذه. كاين ال guichet ديال البنك الشعبي دائما كتفوتوه. هاد الزنقة اللي حداه لا، الزنقة اللي ملاصقه مع ال guichet لا، الزنقة الثانية، الزنقة الثانية على يديكم اليسار كاين هاد مول الملابس التقليدية، هكا كتشوفوا البلاكه ديالو ديال الزاكوري. كتجيو كتلقاو نيت موسيقى عند من كنتقداو وكنصور عنده، كتدخلوها كتلقاوه في هاد الزنيقه هادي، راه باين.